شام إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم أذهب البأس رب الناس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. اللهم عافني في جسدي وعافني في بصري واجعله الوارث مني. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين. اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام. يا كافي المرض يا رافع المرض، يا كافي المرض يا رافع المرض، يا نبيل يا دليل يا مقيل يا منزه الأبدان من الداء، يا فتاح يا نفاح يا مرتاح، يا منزه الأبدان من الداء، يا كافي المرض يا رافع المرض، يا كافي المرض يا رافع المرض، يا أبد يا صمد يا صمد يا منزه الأبدان من الداء، يا كافي يا شافي يا معافي يا منزه الأبدان من الداء، يا بصير يا زهير يا كبير يا منزه الأبدان من الداء، يا لطيف يا خبير يا مجير يا منزه الأبدان من الداء، يا كافي المرض يا رافع المرض، يا مفرج يا ناصر يا منتصر يا منزه الأبدان من الداء، يا تواب يا وهاب يا وهاب، يا أواب يا وهاب يا منزه الأبدان من الداء، يا مدرك يا ملك يا منتقم يا منزه الأبدان من الداء، يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. ولو بسط الله رزق لعباده لبغوا في الأرض ولكن ينزل بقدر ما شاء إنه بعباده خبير بصير. الله يبسط رزق لمن يشاء ويقدر وفرحوا بالحياة الدنيا وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا متاع. لا إله إلا الله والله أكبر. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا إله إلا الله له الملك وله الحمد، لا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين. أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. حاميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول. لا إله إلا هو إليه المصير. ربنا الله الذي في السماء تقدس اسمك أمرك في السماء والأرض كما رحمتك في الأرض واغفر لنا حوبنا وخطايانا أنت رب الطيبين. فأنزل شفاء من شفائك ورحمة من رحمتك على هذا الوجه. أذهب الباس رب الناس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. اللهم إنا نسألك من فضلك ما يليق بفضلك كما يليق بفضلك وزيادة من فضلك بفضلك يا ذا الفضل. ارزقني رزقا واسعا يا كريم يا كريم يا كريم يا رحيم. حسبي الرب من المربوبين، حسبي الخالق من المخلوقين، حسبي الرزاق من المرزوقين، حسبي الله رب العالمين. حسبي من هو حسبي، حسبي من لم يزد حسبي، حسبي من كان مذ كنت لم يزل وحسبي. لا حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما تؤتي منهما ما تشاء وتمنع منهما ما تشاء. صل على محمد وآله محمد. اقض عني ديني يا كريم. توكلت على الحي الذي لا يموت والحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا.
رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب. سبحان الله أبد الأبد، سبحان الله الواحد الأحد، سبحان الله الفرد الصمد، سبحان الله الذي رفع السماوات بغير عمد، المتفرد بلا صاحبة ولا ولد. بسم الله الرحمن الرحيم. فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين، وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك، وارزقنا وأنت خير الرازقين.